اجي نتيا هنايا، غنحطوك هنايا وغادي نحلوك. اشنو جبنا لكم اليوم؟ الدوريان، هذه فاكهة موجودة في تايلاند. غنصور لكم بزاف ديال الفواكه اللي ما كاينينش عندنا في المغرب، غنصور لكم باش نتوما تكتشفوا معنا. المهم غنحلوا هذه. اجي نتيا، سبحان الله العظيم. المهم كتحيد هاد اللعيبة هذه وكتشوف الخطوطه، كل واحد فين غادي. هذا غادي هكا، هذا غادي. ما نتوما كما كتشوفوا اش كيدير الشكل ديالها. الصراحة هي راه كيقول لك ريحتها خايبه، ريحتها راه كتجيك غير في الاول خايبه، اما من بعد راه بنين، راه ما يمكنش. هاد الفاكهة شحال فيها ديال المنافع، راه تدخل تسولها في ChatGPT مشكله. سبحان الله العظيم اش كدايره شي هاد الفاكهه، بنينه لواحد الدرجة اللي ما يمكنش. الا جيتي لتايلاند خاصك تجربها، بنينه بزاف. والفيديو الثاني عاوتاني فاكهة جديده. بسم الله. كي دايرة من الداخل. المهم دوزو للفاكهه الثانية من بعد هاد الفيديو هذا. الا كانوا كيعجبوكم بحال هاد الفيديوهات هادو، باش تزيدوا تشجعونا ديروا subscribe وما تنساوش like. تهلاو.